على الوطن الدين مقدم على ال... على ماذا؟ على الاراضي ولكن يا اخوان الحزبيه تعمي وتصم على الانسان ان يخاف من سوء الخاتمه لان هذا ليس عند احد من البشر فيه صدق من الله تبارك وتعالى بانه سيموت مسلما قد يموت كافرا بل انك ترى مثل هذا احيانا من مرض مرضا شديدا مرضا مؤلما كالسرطانات المختلفه نسال الله العافيه في الكبد خاصه وفي البنكرياس ايضا فان المه لا يطاق فاذا جاءه هذا الالم ربما اعترض على الله تبارك وتعالى فمات كافرا وربما قيل له قل لا اله الا الله فكفر به عند الموت فيخرج على غير المله فنسال الله الثبات عند الممات كانوا يدعون بهذه الدعوة المباركة اللهم إنا نسألك الثبات عند الممات لأن للموت سكرات ويكون في حال السياق في غمرات ولا يستطيع أحد ممن حوله أن يخفف عنه شيئا بل لا يستطيع أن يحس به هو وحده الذي يعاني ستعاني وحدك عند الموت ولن يحمل عنك أحب حبيب إليه وأخص الخاصة عندك لن يحمل عنك شيئا حتى ولو بكى عندك حتى غسل قدميك ببكائه ودموعه لن يصنع لك شيء وستلقى الله وحدك